السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق. السلام عليكم، شنو احوالكم؟ ان شاء الله الكلكم بخير وان شاء الله الكلكم في صحة جيده. رجعت لكم اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم بحول الله باش نعملوا مع بعضنا مقارونه بالعلوش، مقارونه بنينه، مقارونه تونسية سهله، وبحول الله تجي بنينه بالطريقة هذه، بحول الله تجي بنينه. بالنسبة للمكونات، خذيت شوية بصل، هذايا بصل شتوي جويد عندي لهنا. خذيت لهنا شوية فلفل زينه، شوية كركم، تبلو كرويه، شوية ملح، وخذيت سنينات ثوم وحكه طماطم صغيره. هذه الحكة نعملها للرطل، عندي لهنا رطل مقرونة نعمل لها حكه طماطم صغيره. به تقولوا لي انتم علاش الثوم مع اللحم العلوش؟ خاطر اللحم العلوش اللي موجود لهنا معناها هو اللحم congelé، لازم يتفوح شوية اكثر من اللحم العلوش اللي عندنا في تونس، donc انا نعمل له الثوم. وهنا خذيت التريفات نتاع علوش ولا تريفات بقري ولا دجاج كيما تحب انت. وتوا نتوكلوا على ربي نبداو الوصفة نتاعنا. به وتوا باش حطيت الزيت يسخن، بسم الله، باش نحط اللحمات ونحط البصل، بسم الله، خليهم شوية. البنات تبعوا طريقتي هذه باذن الله في المقرونه، ان شاء الله باش تعجبكم. باش نحط الطماطم، مش تخليها تتقلى برشا، بسم الله. حتى حطت الطماطم، حطت طماطم صغيرة فيها 170 جرام. اذا كان كنتوا اول مرة تشاهدوني، ان شاء الله يا ربي تعجبكم القناة وتدعموني ب like، ربي يبارك لكم وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله، واشتركوا عندي تشرفوني وتنوروني. بس نجيب مغرفة لوح، spatule هذيك ما تساعدش. نحط الفحات نتاعي، بسم الله. سر من اسرار المقرونه، ثم فيها des astuces باش تجيك مقرونة بنينه ومقرونه شايحه. شايحه معناها ما تبداش الصوص، ما لازمهاش تجي برشا ماء. ناخذ شوية ماء، ماء سخون البنات. قاعدة نستنى في الماء يسخن. هذه حاجة باش نقولها لكم، بسم الله. شوفوا تو مانيش نحط برشا ماء، شفتوا؟ juste نمرقها هكايا بشوية ماء ونخليها تتقلى شوي. هذه astuce معناها باش تجيك المقرونه بنينه، ما نكثرولهاش الماء، راهي ما تحبش الماء. شفتوا كيفاش؟ خليوها هكايا تغلي شوية. بعد نزيد. شوية ماء، بسم الله، وباش نقصلها في الغاز وباش نخليها تطيب في عقل عقلها. اكيد باش نغطيها وباش نقصلها في الغاز. اقعدوا معايا ما تفلتوش الفيديو. هذه الطنجرة متاعنا قاعدة قريب تطيب. نحط كعيبات البطاطا، بسم الله، كعيبتين بطاطا. ساعات نحط وساعات لا. نحط لها شوية ثوم هكا اللي وريتهولكم، وكان عندك راند وريقتين رند، اللهم صل على النبي، تجي بنينه بالكدا. انا ما عنديش الحق رند، مش مشكلة. ونخليها تكمل تطيب. خلينا نوريكم ال texture. هيا ضربوا بالتليفون سامحوني. نغطيها ونخليها تطيب ونصنف المقرونه ونرجع لكم ان شاء الله. وهذه المقرونه شوفوا كيفاش ما شاء الله حضرت، هكا الصوص وهكا الريحة ما نحكي لكمش. وهذايا التقديم النهائي، قدمت معاها شوية سليطه. هذايا فطير باهي ما شاء الله، وربي يدوم النعمة ويحفظها من الزوال. ننصحكم تجربوه. صحي المقرونه تونسي مشخشخ، تعمل 66 كيف. ان شاء الله تجربوا الوصفة وان شاء الله تعجبكم. وفي امان الله وبسلامه.